اللهم صل على محمد. مرحبا وأهلا وسهلا بطلبة العلم. وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم كما صح ذلك عنه في ابن ماجه وغيره من حديث ابن مسعود رضي الله عنه، ومن حديث صفوان بن عسال رضي الله عنه المرادي حينما قدم على النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا رسول الله جئتك. دخل على النبي صلى الله عليه وسلم في مسجده وهو متكئ على برد له أحمر، فقال: يا رسول الله جئتك أطلب العلم. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: مرحبا بطالب العلم. وهكذا جاء من حديث ابن مسعود تارة يصرح فيه بأخذه عن صفوان بن عسال فهو من رواية الصحابي عن الصحابي، وتارة يضيفه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فهو من مسند من مسند عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. فمرحبا بطالب العلم، هكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا يجب أن يكون من أخلاق المعلمين، إذا رأوا طلبة العلم يهشون لهم ويرحبون بهم ويحدبون عليهم ويقبلون عليهم ويلينون لهم، فلا ينفروا منهم بسبب الجفوة وبسبب الصد أو الإغلاظ في الحديث. كل هذا مناف لهذا الحديث الذي سمعتم، فإن الترحيب علامة المحبة والمودة، فأنت لا ترحب إلا بمن تحب، الترحيب الصحيح وبمن توده. فالنبي صلى الله عليه وسلم فرح بطالب العلم حينما جاءه يسأل ويتعلم. جاء في اللفظ الآخر: جئتك أستنبط العلم، يعني أبحث عنه، أستخرج العلم منك، من النبي صلى الله عليه وسلم. فهكذا ينبغي للمعلمين أن يكونوا كرسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا جاءهم المتعلم وجاءهم السائل أن يرحبوا به. وهذا له أثر عظيم في نفس المتعلم وفي نفس السائل، ينقلب مع العلم وقد أحبك بسبب ما رآه فيك من حسن الخلق. والذي يأتي لطلب العلم ما جاء لدنيا حتى تستثقله، إنما جاءك يطلب العلم الذي ينفعه الله سبحانه وتعالى به في دينه ودنياه. فينبغي لنا أن نحرص على هذا الخلق مع طلبة العلم ومع السائلين عن العلم الذين يريدون الاستفادة. وعوا عني هذا القيد: الذين يريدون الاستفادة. أما الذي لا يريد الاستفادة فله إن شاء الله مجلس آخر نتكلم بما جاء في النصوص عليه، لكن خلونا اليوم مع هذه النصوص الجميلة في من يريد الاستفادة.